الله الرحمن الرحيم. إنذار الخطير لكل امرأة متزوجة. روى الإمام الترمذي من حديث عبد الله بن عباس: ثلاثة لا ترفع صلاتهم فوق رؤوسهم شبرا: رجل أما قوما وهم له كارهون، وامرأة باتت وزوجها عليها ساخط، وأخوان متضارمان. فكل امرأة تحذر أن يبيت زوجها وهو عليها ساخط، صلاتها لن تقبل. رضا الرب من رضا الزوج، رضا الرب من رضا الزوج. فكثير من الناس لا تعلم هذا، لا تعلم أن صلاتها لا تقبل بغضب الزوج. فكل امرأة تحذر. كل قولي هذا استغفر الله لي.